السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد طول قاعدة المثلث AB. معنى هنا مثلث ABC، هنا طالب AB معايا هو عايزها X، دي طولها كام؟ طيب إيه المعلومات الموجودة تانية أو المعطيات إن زاوية A بتساوي زاوية B بتساوي 65، كل منهما 65 درجة هنا وهنا 65 درجة. طيب ايه تاني المعطيات ان مساحة المثلث كاملة موجودة معلومة معايا 11.5 سنتيمتر مربع. المطلوب ايجاد الطول AB اللي هو بيرمز له بالرمز X. ونوه ان هذه المسألة من المنيا. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصل كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة، ورجاء مشاركة الفيديو لتعم الفائدة على الجميع. هنا بما أن الزاويتين هنا القاعدة عندك بيكونوا متساويتين، إذا المثلث ده بيكون مثلث ماله متساوي إيه؟ متساوي الساقين أو الضلعين، ونرمز للضلع كل منهما هنا واي وهنا واي. من المعطيات بتاعتي إن مساحة المثلث هنا بتساوي 11.5 سنتيمتر مربع. جميل جدا. طيب أنا عندي هنا مساحة المثلث القانون بتاعها عبارة عن إيه؟ عبارة عن نصف القاعدة اللي هي إيه؟ إكس، نص القاعدة اللي هي في إكس في الارتفاع. طب الارتفاع أنا مش عندي، هبتدي إن أنا أعمل ارتفاع لهذا المثلث من سي. هنا هنزل بقطعة مستقيمة عمودية، وهنا هتكون دي طبعا الارتفاع إيه؟ اتش. يبقى نص القاعدة في الارتفاع بيساوي طبعا 11.5 إيه؟ من 10 سنتيمتر إيه؟ مربع. وهبتدي أركز مع المثلث اللي أنا بظلله باللون الأخضر. هذا مثلث طبعا قائم معايا أهو. هذا المثلث بنركز معاه، هيكون معانا هنا دي الارتفاع هنا اتش، وهنا عندك هنا واي، وفي زاوية موجودة طبعا 65 درجة، وهنا المثلث طبعا ده قائم. جميل. طب الجزء ده اللي هي القاعدة بتاعت المثلث دي، الجزء ده فقط، ده هنا ده كام؟ اكس. ده لان كان كل ده اكس، ده هنا اكس على ايه؟ على الاتنين عشان نبقى عارفين. طيب فبالتالي احنا ممكن نقول هنا عندنا ان تان 65 بتساوي اتش على كام؟ القاعدة بتاعتك اللي هي المقابل على القاعدة هنا المجاور اللي هو اكس على 2. يبقى اذا تان 65 درجة ده بيساوي هنا اتش على اكس على الاتنين، عشان نبقى احنا عارفين، نبقى هنشتغلها بحساب المثلثات اهي. طب انا عايز اتخلص من اكس على الاتنين، يبقى انا بالضرب في ايه؟ اضرب في اكس على الاتنين لمين؟ للطرفين. لما اضرب هنا في هتختصرها هيكون معاك التان 65 درجة في اكس على الاتنين بتساوي، طبعا لما نضرب الجزء ده في اكس على الاتنين هيروح مع اكس على الاتنين، يبقى الناتج هيكون ايه؟ اتش. يبقى اذا اتش انا جبتها اهي بكام قيمتها؟ هنا بتان 65 في اكس على الاتنين. نعوض بقى عن قيمة الاتش هنا في المعادلة، نرجع لها بتاعتنا نعوض عن قيمة الاتش. فبالتالي هيكون معانا هنا نص في اكس في الاتش قيمتها اهي تان 65 درجة في اكس. انا بتلاحظ ان النقطة دي تعني ضرب. تعني ايه ضرب؟ لان انا بفرقها عن الاكس عشان ما يحصلش عملية لبس في الفهم هنا لدينا. يبقى هنا اكس على 2 بتساوي 11.5 من 10. طيب هنا ممكن يبقى هنا 1 فوق في البسط على تحت المقام 2 في 2 هنا يكون 4، يعني هنا يكون معاك ربع. هنا معاك هنا اكس في اكس، يبقى اكس ايه؟ تربيع. جميل. تان 65 درجة ده بيساوي 11.5 من 10. طيب هنا عايزين نتخلص من الأربعة اللي موجودة هنا، يبقى بالضرب في كام؟ هنضرب في 4 للطرفين.
يبقى بالضرب في 4 طبعا للطرفين، فاتخلصت هنا في الحالة دي من الربع الموجود معايا هنا. هيكون معاك الإكس تربيع، إكس تربيع هنا تان 65 درجة بيساوي كام؟ تضرب ال11.5 برضو في 4 هيكون معاك 46. طيب هنا عايزين نقسم على مين؟ هنقسم على تان 65. يبقى هنا بالقسمة طبعا للطرفين، بالقسمة على تان 65 درجة. فبالتالي هيكون معانا هنا اكس تربيع دي بتساوي 46 على كام؟ 46 على تان 65 درجة. طيب أنا عايز أجيب إكس فقط، يبقى لازم أشتغل بالجذر الإيه؟ التربيع، عشان التربيع يروح مع الجذر. يبقى إذا الإكس هتساوي طبعا هيكون معانا إكس واحد وإكس اتنين. إكس واحد اللي هي عبارة عن جذر 46 على التان 65، والإكس اتنين هتكون بتساوي سالب الجذر 46 على تان 65 درجة. طبعا موضوع السالب هنا لأن احنا شغالين أطوال مستبعد تماما، يبقى ده مش هنشتغل بيه، هيكون مستبعد لأن هنا أطوال، مفيش أطوال هتكون بإيه؟ أطوال سالبة. يبقى إذا الإكس واحد هيكون الجزء ده. يبقى إذا إكس واحد هتساوي معانا هنا 4.6 سنتيمتر. إكس واحد اللي هي أو الإكس المطلوبة اللي هي مش إكس واحد بقى نسميها إكس، يبقى إكس المطلوبة بتاعتنا 4.6 سنتيمتر. يبقى نرجع لمسألتنا. يبقى احنا قدرنا ان احنا نحصل على قيمة الإكس اللي هي قيمتها هتكون 4.6 سنتيمتر. ملخص المسألة سريعا في ثواني، ان كانت المسألة طبعا الزاويتين اللي تحت هنا موجودين معانا متساويين، يبقى اذا المثلث ده متساوي الساقين. فابتدينا ان احنا نكتب هنا او نكتب مساحة المثلث المعطاة معانا، وابتدينا ان احنا نعمل عملية هنا الاتش. كان مطلوب البحث عن ايجاد قيمة اتش، فبالتالي خدنا هنا ارتفاع، فبقى معاك مثلث ايه؟ مثلث قائم. هنا معاك الزاوية معلومة 65، فابتديت ان انت تشتغل بحساب المثلثات. خدت هنا التان لزاوية 65 درجة، وقدرت ان انت من خلاله تقدر تحسب قيمة اتش اللي هو الارتفاع الموجود معاك، ووصلت وعوضت وجبت الناتج الأخير. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.